يعني انا عايز بس اوجه رسالة للسادة المسؤولين. انا جاي لورشة والدي. جاي له ضرايب مبلغ وقدره، رغم ان الورشة دي اصلا مقفولة من 2015 اساسا. جميل. لكن حضرتك جاي تحاسبني على شوية ألوفات فكة مش مفروض أدفعهم أساسا. جميل. لأن أنت عمال تعد على حاجة مقفولة من 2015. حلو. وما أعرفش أجيب لك دليل، يعني دليل مستند بيقول إن أنا قافل من 2015. حلو. كل ده مش موضوعنا. الموضوع حالا ان انت عايز تحاسبني على شوية فكة، وسايب واحد انت واثق 100% ان هو واخد 100 مليون وراح يسجل ب5 مليون. الضرايب بتاعته، معلش، الضرايب بتاعته تعفيني انا والف زيي، الف زيي من شوية الضرايب الفكة. وانت عارف انه خد الفلوس دي وواثق، وابوه خد الفلوس. هو واخد 100 مليون وابوه واخد 20 مليون. انت عارف انه واخد الفلوس دي وعامل كده على شوية، على تزويره وعلى تهربه الضريبي. وانا بتعمل عليا بطل. انت بتعمل عليا انا بطل. لكن الناس اللي شغالة في الفساد وانت لو بصيت بقى في بقية العقود كل اللعيبة، انا راهنك ان هتلاقي من اول عقود ابو تريكة ويمكن قبل ابو تريكة هتلاقي كانت كلها ماشية كده. ما خلاص بقى، ده معلمين يابا. هو ده اول عقد؟ ده الفجور وصل بيهم للاعب الاكتر لاعب معروف سعره. ده ما فيش حد في مصر ما يعرفش ان زيزو سعره 100 مليون وابوه واخد 20 مليون. القصه كلها بين المشكله كانت قايمه في الفلوس. هو واحد عايز فلوس وراح للفلوس. ما فيش بني ادم في مصر وبره مصر ما يعرفش ان زيزو متباع ب 100 مليون وابوه واخد 20 مليون. انت بقى عامل نفسك مش شايف اذا عقد ب5 مليون عن عقده ب5 مليون. انت بتعمل عليا انا بطل. وانت في النادي الفساد اللي هو اصلا اتباجح لدرجه انه الدنيا كلها عارفه ان اللاعب ده بكذا وانا اروح اسجله بكذا. امال اللي ما كانوش يتعرفوا بقى واللي ما كانش حد باصص لهم واللعيبه اللي ما كانش حد يعرف سعرها كام كنت بتعمل ايه؟ كنت بتسجلها بكام؟ ده انت كده معلم. ده انت مش اول مره. ده مش جديد في الشغلانه. ده انت قديم. ده انت مدردح. ده انت مدقدق في الشغلانه. ده انت مش اول مره تعمل القصه دي اكيد. ده انت وانا مغمض كده انت عملت الحوار ده 7000 مره قبل كده. اذا كانت اللاعب اللي تقوب الارض عارف ان هو ثمنه 100 مدفوع له كده 100 مليون، واوضه اللبس عندك مهروله ومتفرتكه عشان المبلغ اللي هو واخده، وابوه واخد 20 مليون ورحت سجلته ب5 مليون. ده فجور. ده بجاحة. ده انت يا ريتك جايب لاعب محدش يعرف سعره عادي زي اي لاعب. ده لاعب كان عليه مشكلة بين اكبر ناديين في مصر، وده بيحط سعره وده بيحط سعره. هو راح للنادي اللي بيحط سعر اكبر. اذا كان سعره في الزمالك من 3 سنين 85 مليون، هو عشان 15 مليون زيادة راح الاهلي. سعره من 3 سنين خش في قلب البتاع 85 مليون من 3 سنين مع الزمالك. النهارده سعره مع الاهلي مفيش بني ادم في مصر ما يعرفش ان زيزو سعره 100 مليون. 100 مليون و20 لابوه يعني 120 مليون. راح يتسجل ب5 مليون بس ليه؟ ده بوجاحة. ده فجور. ده انت باكس. امال اللعيبه اللي محدش يعرف تمنها وما كانش عليها جدال وكانش عليها لغط في الميديا كل الفتره دي كلها، كنت بتسجلها بكام؟ ومفيش حد راح بص ومفيش حد شغله، وزي ما يكونوا هم عارفينه سبوبه دايره بينهم. محدش بص ولا حد شغله ولا حد اهتم. يعني تخيل ما حدش يهتم. ده رايح الوزير رايح يفتش على بور فؤاد ونادي الغزل ومنطقه كره القدم بورسعيد ومنطقه الكاتدرائيه ومنطقه الكاراتيه ونادي الجمارك ونادي ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انت راح تفتش على انديه. نادي بور فؤاد ده بياخد كام اصلا؟ انت بتصرف عليه كام؟ انت كحكومه بتصرف عليه كام؟ نادي بور فؤاد ده بتديله كام انت يعني؟ بتديله كام؟
الزمالك كنت بتديله 3 مليون. انت ما انت في ايه؟ الزمالك اللي هو تاني اكبر فريق في مصر، انت بتدي بور فؤاد ده كام؟ راح تفتش على بور فؤاد؟ طب ما تفتش على اللي انت شايفه، ما تفتش. انت راح تفتش على بور فؤاد؟ هيسرقك في كام بور فؤاد ده؟ يعني اداره بور فؤاد دي يوم ما تختلس وتعمل حاجه يعني بشعه في الفلوس، يعني في الاختلاس كله، هتاخد منك كام؟ ده انت كل اللي بتهده لها ما يجيش تمن فردة شراب في لاعب من لعيبه الاهلي، من اللي بياخدوا لعيبه الاهلي. ما تروح يا باشا تبص على العقود اللي طلعت مزيفه ومزوره وبتاع. ما تروح يا باشا تبص على الراجل انت فاهم، عارف ده معناه إيه؟ عارف زي ايه الاهلي ده؟ عامل زي ايه؟ زي الراجل ابونا اللي كان مفهمنا ان هو بنى كل ثروته دي من حلاله ومن تعبه وشقاه، وانه راجل عصامي وراجل ذو مبادئ وبنى نفسه بنفسه، وكل الثروه دي هو راجل عصامي وفي الاخر تكتشف زي فيلم العار، تكتشف انه اصلا كان تاجر مخدرات، واخد بالك؟ وكان مدوره اساسا. والله بجد احنا بقينا في فيلم العار حرفيا، فيلم العار. احنا بنفوق بنكتشف ان ابونا اللي كان مشتغلنا وفهمنا ان هو راجل عصامي وكان فلوسه دي من العطاره، طلعت من التجاره. اللي فهمنا ان الفلوس دي كلها من العطاره، وطلع ظابط وطلع دكتور ومش عارف ايه، وانه راجل عصامي بقى، في الاخر يطلع اصلا تاجر مخدرات. هو ده الاهلي. شكرا للتحية.